ليست مجرد مياه تروي العطش، بل هي المعجزة التي لا تنضب منذ آلاف السنين. الماء الوحيد الذي يحمل أمنيات البشر إلى السماء، فبصدق دعاء صاحبه تتحقق الأماني. لكن هل سألت نفسك يوما كيف تصل هذه المياه من بئر بعمق 30 مترا فقط لتسقي أكثر من 15 مليون إنسان في آن واحد؟ نحن لا نتحدث هنا عن عملية ضخ عادية، بل عن واحدة من أعقد المنظومات الهيدروليكية في العالم. نحن داخل مشروع الملك عبد الله بن عبد العزيز لسقيا زمزم، المصنع الذي لا يتوقف قلبه النابض لثانية واحدة. تخيل تلك القدرة الإنتاجية التي تصل إلى 5 ملايين لتر يومياً، وأسطول من الصهاريج يقطع آلاف الكيلومترات، ومنظومة تنقية تعمل بالأشعة فوق البنفسجية لضمان نقاء بنسبة 100% دون إضافة نقطة كلور واحدة. هنا تلتقي قدسية التاريخ مع جبروت التكنولوجيا الحديثة، في رحلة تبدأ من عمق الأرض، تمر عبر أنابيب تمتد ل4 كيلومترات، لتنتهي في كؤوس الملايين حول البيت العتيق. أهلا بكم في حلقة استثنائية. اليوم سنغوص في أعماق البئر، ونعبر من خلال الفلاتر العملاقة لنرى كيف تدار مياه زمزم تقنياً وصناعياً. اربطوا الأحزمة، نحن الآن في جولة داخل المصنع الذي يسقي الأرض من أطهر بقاعها. لكي نفهم عظمة ما يحدث اليوم، علينا أن نعود بآلاف السنين إلى الوراء، إلى اللحظة التي ضرب فيها جبريل عليه السلام الأرض بجناحه لينفجر النبع في واد جاف صامت. هناك صرخت السيدة هاجر تطلب جمع الماء وحبسه، ومن هنا أخذت البئر اسمها بزمزم، وظلت لقرون طويلة يتم استخراج مياهها بالدلاء والحبال في عملية يدوية شاقة يفتخر بها سقاة بيت الله. عبر العصور لم تكن البئر مجرد فتحة في الأرض، بل كانت محط اهتمام الخلفاء والملوك. في العهد الأموي والعباسي بدأ التفكير الأول في تحسين هندسة السقيا عبر بناء الأحواض وتطوير فوهات البئر بالحجر المنحوت. لكن التحول الصناعي الحقيقي بدأ في العصر الحديث، حيث انتقلت زمزم من الدلو الخشبي إلى المضخات الكهربائية لأول مرة في عام 1373 هجرية. تخيلوا في ذلك الوقت تم تركيب مضخات بدائية كانت بمثابة ثورة تقنية، لتبدأ المياه بالتدفق عبر أنابيب نحاسية لأول مرة في التاريخ. ومع تزايد أعداد ضيوف الرحمن، لم يعد الحل اليدوي أو الميكانيكي البسيط كافياً، كان لابد من تدخل هندسي يغير وجه التاريخ. في عام 2010 حدثت القفزة الكبرى التي نقلت زمزم إلى عصر المصانع الذكية. تم تدشين مشروع الملك عبد الله بن عبد العزيز لسقيا زمزم، لتتحول العملية من مجرد سحب مياه إلى منظومة إنتاجية متكاملة. لم تعد البئر مكشوفة، ولم يعد الماء ينقل عشوائياً، بل أصبحنا أمام قلعة صناعية تقع في منطقة كدي بمكة، حيث تدار العمليات بضغطة زر، وتحفظ المياه في بيئة معزولة تماماً عن الهواء والضوء، لضمان بقائها نقية كما كانت في اليوم الذي تفجرت فيه أول مرة. قد تظن أن بئر زمزم مجرد خزان مياه تحت الأرض، لكن الحقيقة التقنية مذهلة لدرجة لا تصدق. نحن أمام بئر محفورة في أصعب أنواع الصخور، صخور القاعدة النارية التي تشتهر بصلابتها الشديدة. فكيف يخرج الماء من قلب الحجر الأصم؟ تتكون البئر من جزئين، الأول بعمق 13 مترا ونصف، وهو مبني بحجارة منحوتة بدقة. أما الجزء الثاني فهو الأهم، حيث يمتد لمسافة 17 مترا ونصف داخل الصخر الجرانيتي الصلب. ومن هنا تأتي المعجزة الصناعية للطبيعة، فالمياه لا تأتي من مجرى واحد، بل من شقوق صخرية دقيقة تسمى الفواصل. ولكن كيف نضمن ألا تجف البئر مع هذا السحب الهائل؟ هنا يتدخل العقل الرقمي. البئر اليوم مجهزة بحساسات هيدروليكية متطورة جدا، تقيس منسوب المياه بالمليمتر على مدار الساعة. هذه الحساسات مرتبطة بنظام تحكم آلي ينظم سرعة الضخ بناء على معدل تدفق المياه من الصخور. المذهل تقنيا هو أن سرعة تجدد مياه زمزم تعد من الأسرع في العالم، فالبئر تحتاج ل11 دقيقة فقط لتعيد ملء نفسها بالكامل بعد سحب كميات ضخمة منها. هذا التوازن الدقيق بين عطاء الصخر وذكاء المضخات هو ما يجعل زمزم تروي الملايين في وقت واحد دون أن ينخفض منسوبها سنتيمترا واحدا عن الحد المسموح به. نحن لا ننظر إلى بئر عادية، بل إلى مفاعل حيوي يدار بأحدث تقنيات الاستشعار عن بعد، لضمان استدامة المعجزة للأجيال القادمة. بعد أن يخرج الماء من صمت الصخور، تبدأ رحلته في مسار لا يمسه بشر ولا تراه عين.
نحن الآن داخل شرايين مشروع السقيا. هنا تضخ المياه عبر أنابيب من الفولاذ المقاوم للصدأ، صممت خصيصاً لتمنع أي تفاعل كيميائي ولتحافظ على برودة الماء وتركيبته الفريدة التي تجعل وزنه أثقل قليلاً من الماء العادي. ولكن كيف نضمن أعلى درجات السلامة دون إضافة الكلور الذي يغير المذاق؟ هنا تكمن العبقرية التقنية للمصنع. تمر مياه زمزم عبر منظومة فلاتر كربونية وفائقة الدقة لتنتهي عند المحطة الأخيرة، التعقيم بالأشعة فوق البنفسجية. يتم تسليط حزم ضوئية بترددات معينة تخترق جزيئات الماء لتقضي على أي بكتيريا أو شوائب بنسبة 100% في أجزاء من الثانية. إنها عملية تطهير بالضوء تحافظ على قدسية الماء وطعمه الذي لم يتغير منذ آلاف السنين. في كل ساعة تسحب عينات عشوائية لتخضع لأكثر من 70 فحصاً مخبرياً تحت إشراف فريق من أمهر الكيميائيين. هنا يقاس كل شيء، من نسبة المعادن كالكالسيوم والمغنيسيوم إلى درجة القلوية. هذا المصنع لا ينتج مياهاً فحسب، بل يصنع الأمان. مياه يتم مراقبتها بالذكاء الاصطناعي الذي لا يغفل، لتنطلق بعدها في صهاريج مجهزة بنظام تتبع عبر الأقمار الصناعية، لضمان وصولها من محطة الإنتاج إلى الحرمين الشريفين بنفس الجودة التي خرجت بها من باطن الأرض. نحن أمام نظام يقدس القطرة كما يقدسها المؤمن الذي ينتظرها بشوق. وبعد أن يطمئن المصنع لنقاء القطرة، تبدأ مرحلة السباق مع الزمن. نحن الآن أمام خطوط إنتاج آلية بالكامل، حيث لا تلمس الأيدي العبوات قط. هنا تولد العبوة وتملأ بمياه زمزم تحت ضغط مدروس، كل ذلك في أقل من ثانية واحدة لكل زجاجة. تأملوا هذه الدقة، فالمصنع يمتلك قدرة تعبئة تصل إلى 200 ألف عبوة يومياً، تنقل آلياً عبر سيور تمتد لمئات الأمتار لتستقر في المستودع الذكي. هذا المستودع ليس مجرد مخزن، بل هو أعجوبة هندسية تعمل بنظام هاي باي ويرهاوس، حيث تتحرك الروبوتات في ممرات عملاقة لتخزين أكثر من 15 مليون عبوة بشكل منظم، وضمان سحب النسخ الأحدث دائما طبقا لنظام الأقدم فالأحدث. لكن الإبهار لا يتوقف عند العبوات، فجزء كبير من هذه المياه يشد الرحال عبر أسطول من الصهاريج المجهزة بأحدث أنظمة التبريد والحماية لتصل إلى الحرمين الشريفين. هناك يتم توزيع المياه عبر شبكة معقدة تصل إلى آلاف المشربات والنافورات التي تعمل بنظام التبريد الذكي. كل قطرة تخرج من الصنبور في الحرم وراءها مهندسون يراقبون الضغط ودرجة الحرارة من غرف تحكم مركزية، لضمان أن تصلك المياه ببرودة مثالية ونقاء مطلق، وفي كل زاوية يطأها قدمك. إنه جيش خفي من الآلات والبشر يعملون ليل نهار ليكون سقيا زمزم هو المشروع الأكمل إتقاناً على وجه البسيطة. لكن وسط كل هذه المنظومة العملاقة يبقى السؤال الذي يتكرر منذ مئات السنين: هل يمكن أن يأتي يوم وتجف فيه بئر زمزم؟ سؤال يبدو بسيطاً، لكنه حير الجغرافيين والمهندسين لعقود طويلة. فنحن لا نتحدث عن بئر صغيرة في قرية معزولة، بل عن مصدر مياه يخدم ملايين البشر سنوياً، ويسحب منه آلاف الأمتار المكعبة يومياً دون توقف. علمياً تعتمد زمزم على نظام تغذية طبيعي شديد التعقيد، فالمياه لا تتجمع داخل تجويف ضخم كما يعتقد البعض، بل تتدفق باستمرار عبر شقوق دقيقة داخل الصخور الجرانيتية المحيطة بالبئر. هذه الشقوق تعمل كشبكة تغذية طبيعية تعيد ضخ المياه إلى داخل البئر بشكل مستمر. لكن المعجزة الحقيقية ليست فقط في وجود الماء، بل في سرعة تعويضه. فبحسب القياسات الحديثة يستطيع منسوب البئر العودة إلى مستواه الطبيعي خلال فترة قصيرة جدا بعد عمليات السحب المكثفة، وهو ما جعل المختصين يصفون زمزم بأنها واحدة من أكثر الآبار استقراراً في العالم. ولهذا لا تترك العملية للصدفة، فكل قطرة تسحب من البئر تخضع لحسابات دقيقة عبر أنظمة مراقبة رقمية تعمل على مدار الساعة، أجهزة استشعار تقيس المنسوب، ومضخات ذكية تتباطأ أو تتسارع تلقائياً بحسب معدل تدفق المياه من الصخور. وفي حالات الطوارئ توجد أنظمة احتياطية كاملة تضمن استمرار الإمداد دون انقطاع، بداية من مولدات الطاقة وحتى خزانات استراتيجية ضخمة تكفي لتغطية الطلب خلال أوقات الذروة. لهذا حين يشرب الملايين من زمزم في وقت واحد، لا يرى المهندسون الأمر كمعجزة روحية فقط، بل كواحدة من أعقد معادلات الاستدامة المائية التي تعمل بدقة مذهلة منذ آلاف السنين.
في النهاية، ماء زمزم ليس مجرد قصة عن بئر قديمة، بل هو حكاية حب وإتقان تكتب فصولها كل يوم خلف الجدران الصامتة لهذا المصنع الجبار. رحلة تبدأ بقطرة شقت طريقها عبر الصخر الأصم، لتمر عبر أعقد المختبرات وأذكى الروبوتات، وتنتهي ببسمة ارتواء على وجوه الملايين من كل جنس ولون. وخلف كل كأس ترفعه هناك مئات العيون التي سهرت، وآلاف العقول التي خططت، ومنظومة هندسية لا تقبل بأقل من الكمال. هنا تتحد المعجزة مع الإرادة، ويتحول العمل اليدوي والحرفي إلى عبادة، ليظل هذا النبع طاهراً، نقياً ومباركاً كما أراده الله منذ فجر التاريخ. نتمنى أن تكون هذه الجولة داخل أعماق سقيا زمزم قد كشفت لكم جانباً من عظمة هذا العمل. إذا غمرتكم الروحانية اليوم، فلا تنسوا دعمنا بالاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات لترافقونا دوما في رحلاتنا القادمة. شاركونا في التعليقات، ما هو الشعور الذي يراودكم في أول رشفة من ماء زمزم؟ شكرا لمتابعتكم، ونلقاكم في حلقة جديدة من نظرة داخل المصنع.